المرتبة الثانية المتسابق الفلبيني مايكل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أهل الكويت وأهل الإمارات وأهل الخليج كله. اليوم شاركت ببطولة الموتو كروس حلبة جابر الصباح. صراحة هذه الرياضة من أحلى الرياضات اللي عندي ورياضة عالمية، وحبيت إني أشارك شعب الكويت هاي البطولة. السبب تنظيم ولا أروع، حلبة من أحلى حلبات الخليج، والشباب ما شاء الله عليه واهل الكويت ما شاء الله عليه ما يقصر. صراحة امتعنا ونسنا صراحة، وشكرا ومع السلامة.